الو هلو، مرحبا، بدك سيجارة؟ دخن؟ الو هلو، هلا هلا، مرحبا، بدك سيجارة؟ انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ ما اشتراك. شو اسمك؟ تركوس؟ تركوس؟ شو؟ عو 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 عو؟ ولك انا عو عو، انا اسمي جمال. احكي جمال. هات طمن راسك، طمن راسك. شو اسمك؟ شو اسمك؟ هاي كداحة يا طالع نور. يلا مرحبا، شو اسمك؟ الو هلو، احط لك مي؟ هذا العرب يجي منه، انا بعرف ثلاث الوان، اغلى لون الاخضر ساده. مرحبا مرحبا، شاطر ما شاء الله، منكره ما اكبره. تعال تعال بوس، مرحبا سلم. هيا خذ حط لها هات مي. ولا ايش حطيت له مي الشيخ؟ الله يهدك يا شيخ. حط لك مي؟ معلش اشرب. يلا مرة سلام. مرحبا. سلام. مرحبا. يختي عليك محلاك. سلام. راكب بينا، طلع طلع. سلام سلام. ابوس ابوس ابوس. مرة جبت واحد من لونه برتقالي والثاني يابا مزعج، رجعته بعد يومين. سكر خلص.